مرحبا يا حلوين، يلا نعمل monsters. نحط ألوان مي على الورقة، ننفخ جوا بالمصاصة. نحط لهم عين هنا هيك بصيروا monster.